C'est bon, نبداو. Guys, كابتن نبدأ. أوف. هذه أنا حاضر أيها الكابتن. هذه درناها سي بون. صح جبت لك شي ما بالخف غير باش تفهم تاع بون. هذه في الميترال بصح تصرا نفسها في التريكوسبيديان تاع الديلاتاسيون تاع الانسوفيزونس تريكوسبيديان. هذه ايماجينيها فالف تريكوسبيديان كي تصرا هذه ليبرتروفي ولي كبير بزاف، لو ديامتر ولي كبير بزاف، وميم لا تولي عندي اون ديلاتاسيون دو لانو. شوف لانو هنايا الي نورمال ديامتر نورمال، هنايا يولي كبير بزاف، دونك لي فوي ما يولوش يتلاقاو، تولي عندي انسوفيزونس، لو سون يعاود يولي. داكور سي بون سامد. D'accord, oui, c'est bon. أيوة. ما أسيستيتش لانسيفيزونس. ماشي. أيوة أنت عارفة واه عارفة واه قال لك أسامة لا واه سي بون صحيح. أيا نروحو لو روتونتيسمون اون افال. اون افال يعني موراها اش غادي يصرى مور لافال ميترال. مور الاولى قالك لو ديبي كاردياك انيسيالمون مانتونو غراس ا ليلفاسيون دو بريسيون دون لورييت غوش. داكور دونك هو قلنا لورييت غوش غادي يولي يسي يخدم على الاولى، يسي يولي هذاك الدم اللي راح عنده يهوده، ميم راه عنده ان ريستريسيسمون بصح يخدم. دونك اون فوا يخدم ولو سون راه يوصل سوفيزامون لو فونتريكول، لو فونتريكول نورمال يديه ليجيكسيون ويوصله لكاع لو كور. دونك لو ديبي تاعي يكون مانتونو، يعني في ليجيكسيون لو ديبي هي لا فراكس، لو ديبي هو الفي او اس فوا شحال لي باتون. داكور فوا لا fréquence cardiaque. Donc la fréquence elle est normale, ou le VES il est normal parce que le ventricule est normal, il est intact, etc. Là il le début il gagne le corps. Ensuite il va baisser. Alors il ينقص parce que ça y est l'oreillette ما يوليش يقد يخدم، قلنا غادي يعيا. Le débit donc le son ما يوليش يوصل suffisamment le ventricule، ما يوليش يقد يوصل un son suffisant لكاع لي تيسيو. Donc le débit ينقص et surtout n'augmente pas à l'effort. قال لك surtout في l'effort انا كي نستحق ان ديبي عالي هنا ما يوليش يقد لو كور يجيب لي هذاك لو ديبي باسكو لو سون راه يوصل قليل لي فونتريكول. داكور من بعد قال لك la survenue d'une fibrillation auriculaire favorise la baisse du débit cardiaque. قال لك وزيد هو قلنا بلي لوغيات يولي خطره يبغي يعاون ويدير هكا شويه دي زاريتمي يولي يدير فايس ماشي شابين. هذوك لي زاريتمي غادي يزيدوا ينقصوا لي في لو ديبي كاردياك باسكو يولي عندي ان ريتم irrégulier، ان ريتم ماشي سينويزال اكسيتيرا. لو سيكل تاعي يتبدل يزيد ينقص لي في لو ديبي et augmente le risque d'accident embolique systémique. parce que là يولي تزيد لي لا stagnation du sang، لو sang هنا غادي يزيد باسكو قلنا لورياس ما يوليش يخدم غايه الا كان عندي دي زاريتمي. هنا لو sang il est stagné يدير لي دي اون thrombose وهذاك الثرومبوس se détache ويعطيني دي زومبول سيستيميك. من بعد قال لك لو فونتريكول غوش اي نورمال اون ابسونس دو باثولوجي اسوسيي. هذه اللي تعقلوا عليها بزاف سي كو لو فونتريكول غوش في لو ريستريكسيون ميترال ما يتوشاش، ما عندهاش كاع بروبليم، هو يكون ايلاز. هو اش يدير غير يقرع الدم يوصله، الا وصله اوك ما وصله نورمال ما غادي يصرى له والو. دونك لو فونتريكول غوش هنا الي نورمال باسكو هو يقرع الدم ما يديرش كاع خدمه زياده ولا، دونك غادي نلقوه نورمال ما تصرى لا هيبرتروفي لا والو. سي لو فونتريكول droit اللي تقدر تصرى له ان بروبليم en amont. D'accord donc c'est bon. كملنا le retentissement en aval. عقلوا بلي surtout le ventricule gauche ما غادي يصرى له حتى بروبليم، غادي يولوا عندي دي زاريتمي. صح هذوك لي زاريتمي غادي ينقصوا لي في لو ديبي. لو ديبي الاولى غادي يكون نورمال مانتونو وهذا سي بون. لوريه تاعي يعيا ما يوليش يقد يوصل لي يعطيني ان ديبي ولا يوصل لي الدم لتحت ولو ديبي تاعي يولي ناقص. دونك جوسكا مينو اسكو فهمتوا هاد لا بارتي؟ سي بون. Oui. D'accord, très bien. نروح البارتي الثالثه اللي هي لا نابات. داكور دونك لا نابات غادي تجينا سهله باسكو فهمنا الفيزيوبات. قال لك كاين دي ليزيون فالفولير غادي نشوفوا لي كافيتي كاردياك. شغل الكنابات هنا غادي نروحوا لكل اباري ولا كل كافيتي ولا نشوفوا واش غادي يصرى فيها. دونك نروحوا لي فالفول نشوفوا واش غادي يصرى عندهم، شنو نلقاو كيما نشوفوهم لي كافيتي كاردياك لي بومون ولي فيسير. Donc, les lésions valvulaires chardistes, les lésions anatomiques apparaissent environ 2 ans après l'atteinte rhumatismale. Donc, après l'RRA,
باش يبداو لي ليزون اناتوميك يبانوا 2 ans باش نبدا نشوف بلي كاين دي كالسيفيكاسيون كاين اون فيبروز اكسيتيرا. alors que le retentissement ne survient que beaucoup plus tard, 15 ans environ. يعني après هذيك المالاد اللي عندها اريرا après 15 ans باش نفيقوا بلي سيبداو يبانوا لي سين تاع الروتونتيسمون ونبداو نفيقوا بلي عندها هي سورتو قلنا اون فام بلي عندها ريتريسيسمون ميترال. هي 2 ans لو كنديروا لانابات تاعنا نلقاو هذوك الاخرين لي كلاسيفيكاسيون لا فيبروز وكاع بس après 15 ans عاد باش يبانوا لي سين. La lésion anatomique primitive, غادي نشوفوا surtout la fusion commissurale. يعني هذوك لي فوي كاين واحد لي كوميسيور هكا شغل شاتيف هكا نلقاوهم بلي يتلاصقوا هاد لا فيبروز يولوا متلاصقين. شفتوا الشيما قبيله شفناها شغل متلاصقين ومتقاربين بزاف سموها لا فيزيون كوميسيورال. لي دو فالف غادي نلقاوهم ايبيسي ريتراكتي اي كالسيفي. D'accord, c'est dû à les morts l'inflammation. Les cordages, les cordages ça ما غاديش يديروا لنا الريتريسيسمون بصح لو كنشوفوهم غادي نلقاوهم ثاني ايبيسي وفيزيوني و ريتراكتي باسكو الارارات توشي توجور لي فالف وتوشي لنا لي كورداج. داكور من بعد نروحو نشوفو لي كافيتي. دونك غادي نعاودها لكم صحه لي ليزيون فالفولار عقلوا ليها بلي غادي نلقاو فيزيون كوميسيورال نلقاو لي كوميسيور متقاربين لي دو فالف غادي يكونوا ايبيسي ريتراكتي كالسيفي لي كورداج ثاني ايبيسي فيزيوني اللي غادي تعطينا انسوفيزونس ميترال لي سين غادي يبداو يبانوا لنا ابري 15 ans بصح كون نشوفوا لانابات تاعنا ولا لي ليزيون اناتوميك غادي يبانوا لنا ابري 2 ans يعني باش تصرا هذيك لا فيبروز. دونك نروحوا لي كافيتي كاردياك قال لك غادي تكون عندنا اون هيبرتروفي ولا ديلاتاسيون دو لورييت غوش قلناها عليه باسكو لا بريسيون عندها تزيد يولي يخدم بزاف ولا تصرا اون هيبرتروفي من بعد ديلاتاسيون مينيايا. siège de thrombose favorisé par la stase et la fibrillation auriculaire. غادي نلقاو ثاني اون thrombose وهذه thrombose على تكون كاينه par la stase يعني la stagnation du sang ça favorise باش يعطونا ينصنعونا دي thrombus وثاني la fibrillation auriculaire يعني le rythme تاعي il n'est pas régulier il n'est pas sinusal دونك هذه غادي تخسر لي لو سيكل وهذه الكاردياك وهذه غادي دير لي تاع ثاني ان thrombose. ثاني غادي نلقاو لا ديلاتاسيون دي كافيتي دروات. داكوغ هذيك عرفناها على ثاني باسكو قلنا لو سون يلي ستاغني في لي زارتير بولمونير ودونك لو فونتريكول يخدم بزاف اون فوا يخدم بزاف صار اون هيبرتروفي من بعد اون ديلاتاسيون. حاجه اخرى اللي الفو نوتي بلي لي كافيتي غوش ولا بلوتو لو فونتريكول غوش غادي نلقاوه انتاكت. لي بومون غادي نلقاو بلي تكون عندهم اون هيبر فاسكولاريزاسيون باسكو قلنا لو سون راه ستاغنيت بزاف لي كابيلير et œdème قلنا بلي لو سون هذاك ولا لو ليكيد غادي يروح لي فيغ لو تيسيو انترستيسيال ويروح لي فيغ يروح لي لو تيسيو انترستيسيال ويروح لي لي الفيول وثاني ايموراجي œdème ايموراجيك سورتو الا صرات لي هذوك لي فان ولا لي كابيلير ولا من كثر لا بريسيون تكون عاليه فيهم بزاف صانو ايموراجي ولا يطردقوا صانو ايموراجي ولا ثاني باغ لينونداسيون تاع لو سون les alvéoles وكاع هذه ثاني تولي عندي ان اوديم هيموراجيك. داكور حاجه اخرى قال لك نقدروا نلقاو اون هيباتوميغالي دو ستاز هذه نعاودوا نفهموها وين في لو شيما تاع اونام هاي لا علاه تكون عندي هيباتوميغالي باسكو قلنا هنايا صح لا ستاز قلنا هذا راه عاي هذا ماشي قد يستقبل داكور دونك هنا ثاني صرالو اون ستاز دو سون باسكو ما عندهاش وين يفرق. داكور هذا راه فيه ستاز هذا يولي فيه ستاز هذا يولي فيه ستاز دونك ميم لي فين تولي فيهم ستاز تاع لو سون ولا ستاغناسيون دو سون دونك ميم لي فيسير وميم لي تيسو اللي منهم يجي الدم لي فين يولي عندهم اون ستاز باسكو ما راهمش يقدروا يحطوا في لي فين الدم تاعهم لي فين راهم اون اكسي عندهم الدم بزاف يقولهم ما عندناش وين نزيدوا دونك ميم باغ اكزومبل لو فوا هنايا غادي تولي عندي اون هيباتوميغالي وغادي نلقاو هذيك ليباتوميغالي مصايلها ماشي كيما تاع السيروز ولا غادي نلقاوها بلي لو فوا كنتو شنو نلقاوه مو باسكو سي دو سون زعما السون جاي مو الي سوبل غادي نلقاو لو فوا تاعنا سوبل بصح كبير باسكو عندها اون تورجيسونس كيما نقولوا ولا لو سون راه هنايا بزاف غادي نلقاوه كبير بزاف. ثاني نقدروا نلقاو كيما راكم عاقلين لو غوفلو هذوك ايباتو جوغولير نقول وين كون نديرو اون بريسيون نكومبريمو ليبوكوندر هذا دغوا نلقاو باللي لي فين تاعنا يولو تورجيسون يولو فيهم الدم هكا باين علاه باسكو هما ثاني ولات عندهم اون ستاج دو سون. داكور
دونك تولي عندي اون ستاج هما قال لك وحده منهم ايباتوميغالي. عطاونا غير اكزومبل واحد، قادر كاع نلقاو لي فان كاع يولوا باينين يبانوا كاع بلي فيهم الدم اون سوربلو. Donc, c'est un foie cardiaque. Voilà, c'est un foie cardiaque. C'est dû à l'insuffisance cardiaque droite. Donc là, on n'a pas de lésion valvulaire, c'est surtout la calcification, la fibrose, etc. Les cavités cardiaques, l'hypertrophie, c'est à l'oreillette gauche, mais la dilatation des cavités droites. Le poumon, hypervascularisation, œdème hémorragique. Les lésions viscérales, par exemple le foie, on a une hépatomégalie de Stas. Est-ce que tout ça, c'est bon, on a dit la partie? Oui. Très bien. Et on continue avec le diagnostic. Donc, le diagnostic, tu as fait 3 phases. Les circonstances découvertes. Je m'oriente comme médecin. On vous dit que probablement un rétrécissement mitral. L'examen clinique ou l'examen complémentaire, il confirme. D'accord? Donc, les circonstances de découverte, c'est surtout longtemps asymptomatique. Parce que vous l'avez déjà après 15 ans, le retentissement يبدا يبان. ما قادر كاع لي 15 ans غادي تبان اسيمتوماتيك، ما نلقاوش كاع دي سين ولا يبانوا دي سين. قال لك قادر يكونوا كاينين اون سيمتوماتولوجي ديفور، يعني في ليفور يبانوا لي سين، ولا لي كومبليكاسيون اللي هما اللي غادي يفيقوا على الباثولوجي. بور لا سيمتوماتولوجي ولا لي سيمتوماتولوجي تاع لي سيمبتوم ديفور، عندنا لا ديسبني من يدير ايفورت، لا ديسني تولي باينه باسكو قلنا لو سون يولي يكون ثاني في لي كابيلار اكسيتيرا. دونك لي بومون يقدروا ياسيروا الخدمه تاعهم غايه، لا ريسبيراسيون تصالي اون ديسبني. غادي نلقى اون تو باسكو سا كومبريم لي برونش اكسيتيرا. وعندي اون هيموبتيزي اون كاتر اللي قلنا هذوك لي فان غادي يطبقوا ولا لي زارتير ولا من كثر لا بريسيون تاعهم تزيد بزاف يولوا تولي عنده اون هيموبتيزي. داكور. Donc la symptomatologie des forts, on a dyspnée, on a la toux parce que on a des compressions dans les branches, parce que les veines ou les artères sont membrées بزاف الدم، ou l'hémoptysie en cas يبداو يطلقوا. Pour les complications, شحال les complications اللي غادي يفيقوا بلي عندي الريتريسيسمون، لو وابي قلنا عليه، soit la fibrillation auriculaire ou la وحده من les arythmies. Donc il a كان عندي وحده من les arythmies auriculaires نأكدوا ليها soit la fibrillation soit le flutter soit les extrasystoles auriculaires. Donc il a كان عندي وحده من هادو probablement انا je m'oriente vers le rétrécissement parce que l'oreillette تاعي راه عاي. ولا l'embolie systémique قلنا عليه le thrombose هذاك il se détache ويعطيني des emboles. Donc les circonstances de découverte ça dépend. Il y a qu'une phase الاولى asymptomatique, في l'effort يبانوا عليها les 3 signes ولا les complications وحده من هادو. كاين les complications اخرين par exemple l'insuffisance cardiaque droite ولا ثاني كاع يفيقوا. دونك نروحوا l'examen clinique. الاولى غادي ندير l'interrogatoire, l'auscultation بعد la palpation. L'interrogatoire, donc je cherche les antécédents. Est-ce que عندها erreur tout simplement. نشوف كان عندها erreur ولا. Donc il y a كان عندها erreur ça va m'orienter وغادي تبين لي تولي لا طاش تاعي سهله. موراها نروح l'auscultation هي اللي فيها الخدمه. داكور. دونك l'auscultation غادي ندير auscultation cardiaque، هذا الكاو هذا الريكتونغل الكبير، وغادي ندير auscultation pulmonaire. بون نبدا بالبولمونير سهله. قال لك l'auscultation pulmonaire à la recherche des rails. داكور. غادي نصيب des rails ça témoigne بلي عندي OAP، هذوك لي راي كريبيتون. داكور. سهله كي ندير l'auscultation pulmonaire نلقاها. دونك الا نروح ندير l'auscultation cardiaque بلي فواي. نروح الاولى لو فوايي ميترال اللي هو اصلا عندي فيه بروبليم، عندي البروبليم تاعي اللي دون لو فوايي ولا دون لا فال ميترال. شنو الا قال لك لي دير دياغنوستيك اصلا كيفاش نكونفيرمو لو دياغنوستيك بار لا ترياد دو دوروزي. هذه لا ترياد اي تري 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 امبورطونت دونك نعقلوا عليها. دونك كي تكون عندي لا ترياد دو دوروزي نكونفيرمي بلي عندي ان ريتريسيسمون ميترال. شنو هي لا ترياد دو دوروزي؟ قال لك غادي نلقى ان éclat sec de B1. على يولي عندي ان éclat sec de B1. دونك éclat sec de B1. B1 وين تيصرى؟ B1 من هذوك لي فالف ميترال والتريكوسبيديان يتبلعوا. داكور. يعني اوريكول ومونتريكولار غادي يتبلعوا. دونك هنايا غادي قلنا لا بريسيون في لوريكول راهي عاليه بزاف. داكور. دونك ايماجينيوها صاير لها كيما باب ونرتخوه، ماشي كيما باب ونبلعوه غير بشويه. دونك هذيك لا بريسيون راهي في لي زوريكول كبيره بزاف، غادي شغل تدخلي هذيك لا فالف ميترال تعطيني ان éclat sec. غادي شغل نسمع لو سون تاع البي ان نسمعها انتونس. داكور. هذا هو اسمه l'éclat sec دو بي ان. فهمتوها هذه؟
C'est bon? Guys, في السيستول ياك. début de système. واه هي البي 1 عندنا الاولى بي 1 بي 2 سي لا سيستول وبعد من البي 2 البي 3 عندي لا دياستول. مازال ما ندخلوا في السيستول ولا شغل من البي 1 تبدا لا سيستول. داكور دونك علاه عندي الاكلا نعاودو الاكلا سيك دو بي 1 الايماج هي البي 1 غادي تتبلع لي احسن ما دريت. دونك عندي البي 1 وين غادي يصرا كيتبلعوا لي هذوك لي فالف اوريكولو فونتريكولار. داكور غادي يتبلعوا لي الميترال والتريكوسبيديان. دونك حنايا في الميترال قبلها لوريكول عندها بريسيون كبيره بزاف ما يقرا غير وين تيبلعها شغل هي محلوله يقرا غير وين تيبلعها. دونك ايماجينو لا بريسيون كبيره بزاف صايره كيما بام ونخبطوها كتاع بزاف. دونك ماشي كيما بام نبلعو غير بشويه يتبلع غير بشويه. دونك كي تبلع بزاف غادي نسمعوا هذاك ليكلا نسمعوا لو بروي دي 1 il est trop intense نسمعوه غاير. داكور من بعد موراها قال لك لا تريال فيها ليكلا سيك دو بي 1 فيها لو كلاكمون دوفيرتور دو لا ميترال COM, claquement d'ouverture mitrale. Donc, على عندي le claquement d'ouverture. Donc, la mitrale تاعي من تجي تنتحل. داكور من تولي تنتحل ثاني ايماجينيوها باب شغل ماشي سهل ما يتحلش وتبلع فاسيلمون واحد تدمره بزاف باش ينتحل باسكو لي غير تريسي باسكو لي غير تراكتي مزير بزاف. دونك كي تولي هكا تحل فيه يصرا هذاك لو كلاكمون موراها تسمعك شغل مش عارفه هي نورمال هما قالوا موراها انا اللي كنت عارفه قبل بلي هو كيولي ينتحل شغل ينتحل يدير هذاك لو بروي سموه لو كلاكمون. داكور دونك هذا هو لو كلاكمون تاع اون فوا في لوفيرتور تاعها تولي صعيبه درنا ان كلاكمون. الثالثه سي لو رولمون دياستوليك قالك il commence après le COM يعني يبدا مور لو كلاكمون دوفيرتور هي اللي واش غادي تصرا البي 1 تاعي غادي يكون انتونس تصرا لا سيستول من بعد لو بي 2 من غادي الاوفيرتور تاع لا ميترال غادي دير لي ان كلاكمون مورها غادي يصرا لو رولمون دياستوليك. سي كوا لو رولمون دياستوليك؟ لو رولمون قالك لو رولمون هو نفسه لو سوفل شا ولا لو سوفل نقولوها غير تكون حاجه تاع انسوفيزونس ورولمون نقولوه في حاجه تاع غير تريسيسمون. دونك لو رولمون سي كوا سي ايماجينيو دونك هادوك لي فالف راهم متقاربين بزاف وراه لو سون بصعوبه باش يفوت هذاك تاع لي يفوت حاجه غير تريسي يدير لنا ان سون ولا ان بروي وهذاك لو بروي ولا هذاك لو سون اللي كي يجي يهاود الدم في هذاك لي دو فوي اللي يكونوا ريتراكتي سموه لو رولمون يدير لنا ان سون. داكور il commence après le COM يبدا après le B2. داكور اولو دياستوليك يعني durant غير لا دياستول باسكو هي الدم وين غادي يهود durant لا دياستول durant لو رومبليساج تسمى في الرومبليساج غادي يصرا له بروبليم قلنا سيكو راهم بلعين يدير لنا هذاك لو سون سموه لو رولمون avec un maximum proto-diastolique. proto يعني مع الديبي. دونك في الديبي تاع الدياستول يعني مور البي 2 ديريكتومون غادي نشوفوا باللي هذاك لو رولمون نسمعوه غايه بعد يبدا ينقص اي ديكرواسون مع التالي كاع قالك عندها ان رونفورسمون تري سيستوليك. داكور غادي مانيش عندي الشيما ليسونسيال ايماجينيو بي 1 ومن بعد لو بي 2 بعد يعاود البي 1 تاعي دونك صح الاولى بي 1 اكلا بي 2 مع سي او ام بعد لو رولمون ايماجينيوه كيكون عند الماكسيموم تاع غير اون فوا مع حدا البي 2 راه ماكس من بعد يبدا ينقص كي تقرب لا سيستول ولا كي يقرب البي 1 يعاود يولي ان رونفورسمون يعاود يطلع نعاود نسمعوه غايه. من بعد قال لك ايغازيون ا ليسيل هذه رادياسيون تاع عقلوا عليها ثاني جي كي سي ام اي قال لك رادياسيون تاع لو رولمون دياستوليك ا ليسيل. داكور دونك اسكو فهمتوا هذه ولا نعاودوها؟ هذه ترياد ترو امبورطون. كلاكمون ما فهمتهاش فوالا كلاكمون كلاكمون دوفيرتور قلنا هي عند البي 2 سي وين لا ميترال وين لا تريكوسبيديان غادي ينتحلوا بصح هنايا ايماجينيو عندنا هكا دو فويي مزيرين بزاف راهم باغيين ينتحلوا اي يديروا هذاك لو بروي شتو تاع مش عارفه بورطاي تاع بكري وكاع تاع كي تحلى يسمع بك كاع الحاره بلي حليتها هي هكا المهم غير تريسي مزيرين كي يبداو ينتحلوا يسمعوا هذاك يديروا ان كلاكمون هما ينتحلوا. داكور سي بون سي بون بيزار بصح سي بون ما فهمتش عليك فهمتها بصح ما فهمتش على زعما كلاكمون سي كوم على خاطش لا فالفيل راهي مزيره فاهمني يا هذاك الدم لا فالفيل غادي تنتحل من تنتحل تخيل حاجه مزيره باب مزيره وانت تدمر فيها دير الحس هذه اوكي
ثاني كلاكمون جو بونس من شغل لو سون شغل اللي يخبط فيها في هذاك الباب شغل مش قلنا ماشي سوبل هذيك لافا ماشي سوب شغل يدير لي هذاك لو سون كلاكمون جو بونس هكا سي بون هيا اوكي نروحوا لو فواي تريكوسبيد قلنا باللي تكون عندي اون انسوفيزونس تريكوسبيديان توجور انسوفيزونس سموها سوفل داكور توجور كي نلقاو انسوفيزونس عندي سوفل ايوا il est systolique على il est systolique parce que l'insuffisance سي قلنا من لي فالف تاوعي يكونوا محلولين في الوقت اللي يكونوا نورمالمون مبلعين وهي ديورون لا سيستول خاصها التريكوسبيديان تاعي تكون مبلعه دونك هنايا كيكون عندي ان سوفل بلوتو كيكون عندي لانسوفيزونس وين قلنا بار لا ديلاتاسيون دو لانو ما يولوش يتلاقاو هذوك لي فوي تاع التريكوسبيد صرا لي ان سوفل هذاك وين لو سون يولي عندها ان غوفلو يعاود يولي سموها لو سوفل سموه لو سوفل هذاك لو سون اللي غادي ندير توجور في لانسوفيزونس نعيطو له سوفل il est systolique باسكو غادي تصرا دورون لا سيستول باسكو غادي تصرا دورون الوقت اللي نورمالمون تكون فيها مبلعه وهي راهي محلوله نروحوا لو فواي بولمونير قالك غادي نسمعوا ان بي 2 فور صاير لها كيما لي كلاسيك دو بي 1 علاه باسكو لا بريسيون في عندنا ايماجينيو لا فالف او بولمونير وعندنا موراها لي زارتير بولمونير دونك لي زارتير بولمونير راهي لا بريسيون طالعه فيهم بزاف توجور كي يبغوا يتبلعوا بي 2 سي البولمونير الاورتيك ملي يبغوا يتبلعوا شغل لا بريسيون هذيك ثاني تخبطهم تاع بزاف كي فورتمون كي تخبطهم فورتمون دير لي ان بي 2 il est fort il est intense d'accord est-ce que فهمتوا l'auscultation Enfin, pour ce qui est du souffle systolique, d'insuffisance tricuspide, tout le temps, il y a une insuffisance qui accompagne le rétrécissement au niveau du foyer tricuspidien. Mais on recherche ça, moi. retentissement تاعها غادي يدير لي الاولى هيبرتروفي دروات ومن بعد يصرى لي لو سوفل تاع لانسوفيزونس تريكوسبيديان تما كي تكون شويه الحاله قد ما افونسي زعما هو قال لك واه كملي لها ابخي صح قال لك زعما كي دير لوسكولتاسيون هما هي الاولى غادي تكون هذه سورتو هذه غتكون في ميتريال دو ديوروزي كابابل نلقاو هادو ثاني الا كان لو كا تاعنا الي افونسي D'accord, merci. صح سريع لا ترياد دي روزي اللي نلقاوهم الثلاثه باش واه اللي قلت ثلاثه اللي قلا ترياد كامله نلقوها داك صح موراها نروحو لا بالباسيون جو سوالح غادي نلقاو ان فريميسمون peut-être un frémissement diastolique cater à la pointe frémissement diastolique هو نفسه كما نقولوا roulement diastolique ولا الفريميسمون هي عقلوا ليها الفريميسمون هي c'est la traduction tactile تاع ان سوفل لو سوفل نسمعوه ولا ان roulement نسمعوه بالستيتوسكوب بصح فريميسمون نحسو دي فيبراسيون كي نتوشي هذاك لو فواي نلقى دي فيبراسيون هذوك لي فيبراسيون نفسهم شغل نقول عندي ان سوفل شاولا لو سوفل نسمعه ولي فيبراسيون تاع الفريميسمون غادي نحس بهم داكور تسمى ان فريميسمون دياستوليك نفسه كيما لو رولمون دياستوليك لو ميم ميكانيزم من بعد نروحو قال لك بارفوا نلقاو سين دو ازير سين دو ازير سي كوا سين دو ازير هي نورمالمون لي باتمون دو كور وين نحسو بهم تاع لابيكس نحسو بهم بين لو 4e لو 5e اسباس انتركوستال في لا لين ميديو كلافيكولير هذه في لا نورمال بصح سي كانت عندي اون هيبرتروفي دروات لو كور لاكس تاعه ولا فير لا دروات غادي هذوك لي باتمون نحس فيهم في لاكزيفويد في الوسط داكور وين يكمل لو ستيرنوم دونك الا وليت نحس بلي باتمون في هذيك البلاصه تاع وين يكمل لو ستيرنوم نقول عندي لو سين دو ازير وسا تيموان بلي عندي اون هيبرتروفي ventriculaire droite ça y c'est bon c'est bon نعاود سي بون اوكي قال لك ملاحظه قال لك لو سول دياغنوستيك ديفيرونسيال مع لو ريتريسيسمون سموه لو ميكسوم هذا انترا اوريكولار علاه نفسه باسكو هذا لو ميكسوم ولا ميكسوم مش عارفه قال لك سي اون ماس ولا سي اون ماس بينين اللي تكون في لوريكول غوش داكور
وكي شغل نفسها كيما نقولوا بلي عندها اون بريسيون عاليه باسكو كي تكون عندي اون ماس في لوريكول غوش غادي يطلع لي لا بريسيون في لوريكول غادي دير لي لي ميم سين اللي غادي يديرهم لي لو ريتريسيسمون اللي توجور هو ثاني يطلع لي لا بريسيون في لوريكول دونك هي ثاني غادير لي لو ميم سين لي ميم سين تما قادر نخلط بينها وبين لو ريتريسيسمون ميترال ثاني هادو قال لك لي سين كلينيك اون فافور دو ار ام سيري متى قلنا سيري شكون عاقل متى قلنا يكون عندي سيري متى نقولوا عندي سيري inférieur à 1,5 سنتيمتر كاري. Très bien. كي تكون عندي لا سورفاس تاع لوريفيس هذيك اقل من 1.5 دونك هنايا كي نقولوا سيري شكون اللي غادي ثاني لي سين كلينيك نلقاوهم داك نلقاو دي كريبيتون او دو باز بولمونير دونك في لي دو باز نلقاو دي كريبيتون تما هنايا راه ايتا غراف حاجه الزوجه قال لك غادي نلقاو ان ايكلا دو بي 2 اش تي ا بي تما اللي قلناها ديجا شغل لا بريسيون تكون طالعه بزاف في لي فين ولي زارتر بولمونير وكاع دونك دير لي هذاك ليكلا دو بي 2 شغل لو بي 2 يتبلعوه فورتومون ان سوفل ميزوسيستوليك ايجيكسيونيل هذه ما ركزتش عليها بزاف لقيتها زعما حاطين عليها ليسونسيال غادي نلقاو ان سوفل سيستوليك ايجيكسيونيل او فاي بولمونير تما في ليجيكسيون غادي نلقاو ان سوفل مش عارفه علاه المهم موراها غادي نلقاو دي سين دانسوفيزونس كاردياك دروات هادو لي سين دانسوفيزونس كاردياك دروات قلناهم باغ اكزومبل هيباتوميغالي باغ اكزومبل لو ريفلو هذاك لو ريفلو تاع هيباتوجوغولير باغ اكزومبل نقدر نلقاو بلي لي فين تاع المومبر انفيريور كونوا باينين بزاف هادو كاع يبينوا لي بلي عندي دي سين دانسوفيزونس كاردياك دروات هادو كاع يبينوا لي بلي راني فاس ان ريتريسيسمون ميترال سيري سيري هذه بلا نروحو لي زيكزامان بارا كومبليمونتير بارا كلينيك ربعه هما كاين بزاف غادي نشوفهم ما غاديش نهضر عليهم بزاف باسكو ما لقيتهمش كاع لي كيسيام ونديتايهم فوق الحد المهم لو سي جي تاعنا قال لك سوا غادي نلقاه نورمال واه الدياغنوستيك ديفيرونسيال نورمالمون ما يكونش عندنا هذيك لا ترياد دو روزي ولا مش عارف يسموه لا ترياد هذيك راه ما تكونش عندنا نعطيو له خاطر ما عندناش واه سي فري بصح هي زعما قادر دير لنا اون ستينوز شو كنت تكون اون ماس حدا الفالف قادر دير لي اون ستينوز يبدا يدير لي ميم سين داكور باسكو هما دايرين بلي لو سول دياغنوستيك ديفيرونسيال كلينيك سما لا كلينيك كاع تكون كيف داكور اون كونتينيو مع لي زيكزامان كومبليمونتير الاولى نديرو لو سي جي لو سي جي تاعنا قال لك il peut être normal قلنا كاين ديجا بزاف وقت اللي قادر نحسبوها ما كانش كاع دي سيمبتوم اكسيتيرا ميم لو سي جي il est normal قادر نلقاو اون هيبرتروفي اوريكولار غوش قلنا عليها نلقاو هيبرتروفي اوريكولار غوش قادر نلقاو دي زاريتمي باغ اكزومبل لا فيبريلاسيون اوريكولار قادر نلقاو اون هيبرتروفي فونتريكولار دروات باسكو تاني هذه داخله في الروتونتيسم دونك هادو هما اربعه اللي نقدروا نلقاوهم ويقدروا اورينتونا فيغ لو ريتريسيسمون ميترال ما راكمش تسقسوا ولا شو ايه اوكي نروحوا لا راديوغرافي توراسيك قال لك بور لا سيلويت كاردياك دو فاس قال لك غادي نلقاو اون سيلويت ميترال تريونغولير هذه ما فهمتهاش حوست عليها ما لقيتهاش على سيلويت تريونغولير ميترال اسمها هكا صابالك زعما اون بيسك عندنا اون هيبرتروفي دروات قادر زعما دير لي تريونغولار الله اعلم المهم اللي غادي نلقاوهم ثاني ارك موين غوش اون دوبل بوس هذه سا تيموان بلي عندي اش تي ا بي يعني لو ترون دو لارتير بولمونير قلنا لا بريسيون تاعها طالعه بزاف دونك غادي يولي كبير الديامتر تاعه ولوريكول غوش اون با ثاني قلنا عندها اون هيبرتروفي واللي يبان هادو زوج غادي يديروا لي هذاك لارك موين غوش اون دوبل بوس مش عارفه هكا زوج هكا arc inférieur droit en double contour هذه ça témoigne بلي عندي la dilatation de l'oreillette gauche هذه كيكون l'arc inférieur droit en double contour bon ما لقيتش هكا دي شيما ولا ديجا انا اصلا ما نفهمش في الراديوغرافي ليسونسي هادو هما لي دو سين اللي باينين غادي سوا نلقاو بلي عندي اش تي ا بي يعني لارتير تاعنا بولمونير الديامتر تاعها يزيد سوا غادي نلقاو بلي عندي ديلاتاسيون دو لورييت غوش هادو جوج اللي قادو يبانوا لي في الراديوغرافي سينو نقدروا نلقاو دي زانومالي بولمونير باغ اكزومبل الوابي تبان غايه في الراديو وهذه ثاني تبين لي بلي عندي ان ريتريسيسمون ميترال بوغ قادر نديرو ثاني ليكوكارديوغرافي
ما فهمتهاش المهم مهضرين بزاف ما كاينش ماشي مركزين عليها في لي كيو سي ام ولا ليسونسيال ليكوكارديوغرافي غادي تبين لي توجور كونفيرمي لو دياغنوستيك توري لي لو روتونتيسمون توري لي سي كاين ان ريفلو ماشي نيشان توري لي سي لي بريسيون راهم نورمال اكسيتيرا لو دوبلير كاردياك ثاني ماش هادرين عليه بزاف ليسونسيال هادو هما لي زيكزامان اي قادر ثاني نديرو الكاتيتيريزم بصح اي ترو رارمون ايتيليزي ما يخدموش كاع بيه ودروك راه ابوندوني ليسونسيال عقلوا بلي لو سي جي هادو هما قادر يغلطوكم يقول لكم نقدروا نلقوا هيبرتروفي ventriculaire gauche non هنا سي فو نقدروا نلقاو يا نورمال يا auriculaire gauche يا fibrillation des arythmies etc يا hypertrophie ventriculaire droite la silhouette cardiaque زوج صوالح غادي نلقاهم la dilatation de l'oreillette gauche ولا le diamètre تاع l'artère pulmonaire اللي غادي يولي كبير ولا les anomalies pulmonaires c'est le WAPI نديرو هادو زوج ثاني باش نكونفيرمو سورتو هذا يكونفيرمي لي لو دياغنوستيك نروحو لي كومبليكاسيون وانا قريبا كنكمل الكومبليكاسيون التاليه لي كومبليكاسيون اللي بقات تعطيهم لنا الريتريسيسمون ميترال اول كومبليكاسيون قال لك لي كومبليكاسيون اوريكولار غوش اللي غادي توصلي لوغيات الاولى قال لك لي تروبل دو ريت قلنا عليه لي زيكستراسيستول اوريكولار لو فلوتير اوريكولار ولا لي فيبريلاسيون اوريكولار هادو لي زاريتمي قادر تعطيهم لي الاخر قلنا خطره زعما لوريكول يبغي يعاون دونك يدير لي هكا يدير صوالح بيزار اللي هما هادو ثلاثه هادو لي زاريتمي ولا قادر تكون عندي اون thrombose auriculaire gauche la stagnation du sang ولا سي دو لي زاريتمي وثاني موراها بيان سور هذاك لو ثرومبوسيس دو داش ويعطينا دي زومبول موراها قال لك لي كومبليكاسيون pulmonaires par exemple l'œdème pulmonaire قلنا عليه l'hémoptysie وين لي فين ولا لي زارتير ولا لي كابيلار ولا يطردوا يعطونا l'hémoptysie l'embolie pulmonaire وثاني bronchopneumopathie mitrale دونك bronchopneumopathie mitrale عليه قال لك احنا عندنا stagnation du sang دونك ايماجينيو شغل هكا بلاصه راه فيها حاجه لو ستاغني هذاك لو ستاغني غادي يتربى في فوق دي جيرم يتربى دونك هذوك لي جيرم غادي يعطوني bronchopneumopathie mitrale une affection تاع لي برونش تاع لو بولمون par des germes due à la stagnation du sang ثاني عندنا l'insuffisance cardiaque droite donc secondaire à l'HTAP قلنا la pression في كاع لو trajet pulmonaire تزيد donc l'insuffisance cardiaque droite parce que اللي يخدم بزاف موراها يعيا قال لك témoin d'un RM serré c'est surtout serré كي تولي عندي l'insuffisance ça قلنا بلي les signes تاع face à un rétrécissement mitral serré قال لك diminue souvent la symptomatologie pulmonaire علاه باسكو سي بون كيولي لو كور يولي قد يستقم مش عارفه على سورتو بصح ليسونسيال هي قال لك يولي عندي لانسوفيزونس كاردياك دروات شغل الضغط هذاك ينقص على لي بومون ايا تولي عندي لا سيمتوماتولوجي بولمونير تنقص باسكو لو سون بالك هو تحت لو كور مانيش عارفه موراها افيك اون انسوفيزونس تريكوسبيد اي قلنا عليه باسكو لانو يولي ديلاتي اريثمي كومبليت جو سي با شنو هنا مش عارفه هنا ما تكونش كاينه فونتريكولا مش عارفه اش قاصدين بها ثاني نروحوا لو ريتريسيسمون ميترال اي غروسيس صح قال لك عند لا فام اونسيت ماشي صالها كيما انسان نورمال صح لي كومبليكاسيون غرافيدو كاردياك sont marquées par la survenue d'un OAP vers le 3e mois ou en fin de grossesse. قال لك la femme enceinte ما صايلهاش كيما انسان نورمال باسكو حنا الارم كوميم عند انسان واحد اخر تكون توليري في الديبيو اكسيتيرا بصح عند لا فام انسيت اون فوا تبان بلي عندها ريتريسيسمون ديريكتومون تولي دير لها OAP ديريكتومون دير لها داك لو روتونتيسمون وتعطيها دي سين علاه بون كاين هو اكسبليكاسيون كبيره على عند لا فام اونسنت تزيد على لا سورفوني ولا لو روتونتيسمون يزيد باسكو قال لك عند لا فام اونسنت باغ اكزومبل حنا على بالنا بلي بزاف تاع لي موديفيكاسيون ايموديناميك يصراو عند لا فام اونسنت باغ اكزومبل لو فوليوم بلازماتيك يزيد نقولوا بلي لا كونسونطراسيون دي غلوبول روج تقعد غير هي بصح لو فوليوم يزيد وين تولي عندنا اون انيمي كاين بزاف صوالح غادي يصراو عند لا فام اونسنت ولا ثاني يولي الديبي يزيد باش الدم يوصل ثاني لونفون اكسيتيرا ولا لو فيتوس دونك هادو كاع لي موديفيكاسيون غادي يصراو سون فيزيولوجيك بصح لو كور كوميم يولي عاي يولي حاس روحها عاي هو صح راه قادر يتادابت مع لا سيتوياسيون بصح اون فوا تزيد اون باثولوجي واحده اخرى اللي هو لو ريتريسيسمون ميترال سي بون سي بون يبداو يبانوا لي روتونتيسمون ديريكتومون بلوتو لي سين يولي يبانوا ديريكتومون داكور عندنا ثاني parmi les complications la greffe osslérienne قال لك لو ريتريسيسمون بون جو كراي سيرتي ولا عليكم تحكوا اوكي
La greffe osslérienne, le rétrécissement mitral et la valvulopathie qui se compliquent le moins d'endocardite infectieuse. Parce que qui m'a dit je connais l'email في le cours تاع l'endocardite infectieuse قالت لنا l'endocardite قالت لنا باللي la greffe هذه ولا l'endocardite succède d'une valvule زعما surtout valvulopathie préexistante كي يكون عندي une valvulopathie موراها تجي l'endocardite infectieuse بصح قال لك زعما الريتريسيسمون ميترال هي كاع الاقل انها تتوشى بلوندوكارديت انفكسيون هي غادي تصرف هي الاقل من كاع لي فالفولوباتي اخر كومبليكاسيون لا فينال syndrome d'Ortney قال لك une dysphonie par paralysée récurrentielle gauche parce que l'oreillette gauche تاعي من يولي اكتازيك يعني يولي كبير بزاف ويديلاتا اكسيتيرا il comprime هذاك لو نير ريكورونسيال غوش دونك كي كومبريمي يعطيني لا ديسفوني داكور اللي هي l'altération تاع لا بارول D'accord, donc on a les complications. On a les complications auriculaires gauche, soit les arythmies, soit thrombose ou les embolies. Les complications pulmonaires, surtout l'œdème ou l'hémoptysie ou la cadre l'embolie ou la bronchopneumopathie. L'insuffisance droite, c'est dû à l'HTAP. Tani a insuffisance tricuspide. Rétrécissement, la femme enceinte va être plus touchée ou le retentissement à directement par OAP vers le 3e mois ou en fin de grossesse parce que ma تقدرش تادابت à la situation déjà هي راهي عايه greffe osslérienne باللي l'endocardite infectieuse elle touche la moyenne تاع اللي يكونوا تكون عندهم la valvulopathie هذه mitral ولا le rétrécissement mitral syndrome d'Ortney c'est dysphonie parce que عندي l'oreillette gauche il est dilaté il est ectasique غادي comprimer le nerf. Voilà, donc maintenant la dernière partie, le traitement. Ça va jusqu'à maintenant, est-ce que vous avez tout? C'est bon? Oui, ça va. Très bien. Nous allons le traitement. نروحوا للتريتمون عندنا تريتمون ميديكال اللي هو سيمبتوماتيك وعندنا تريتمون شيرورجيكال اللي كوراتيف هو اللي غادي يداوي ولا تريتي لي نيشان لا باثولوجي. Donc, le traitement médical, une prévention secondaire du rhumatisme articulaire aigu et prophylaxie de l'endocardite infectieuse.